زوبانا أو خلنا زوارنا أفريقيا أم تكون نتاتكم زلوا تمع بالأخ خاب زينا وجزء كم زلوا الرأي. زو أفريقيا شو على بزح نجارات دي زقلا زلوا تاني مثلك إثيوبيا تما خلنا ديانيا إثيوبيا زناي بوليتيكا كايدا دبلوماسيا سلزي كأرة تلو بس نجارات يبالا شو يزل هذا لا جبت تبالا عادي أو إثيوبيا خطوتن ديات دليا تبالا عادي إثيوبيا من قصة مستقطلو داي دبلوماسي سحتت الصوماليا بزفترو الصومالي لاند مريتيباتن إياه باك زعما يايلو فحص أرو سحتت الصومالي من قصة عن يا دبلوماسي راح تكايدو بقى جبت خمسة أتوجر وصوماليا هون الصوماليا خمسة أتوجرو الصوماليا جبت خفيلة هذا وتعدل سيران ها زي بعض جالس عوي قصائد إثيوبيا عوي خسارة ها of course لكاس حسب حسول بتجاز غير غيره زي غيره بلو كالي خير تايتا غير له سلكا من قصة إثيوبيا عارف غير قبض وده كركوية عسل كم سيئة نوالي عفاركو حدا زبيهم أرتراز لك عفار إثيوبيا لك عفار جيبوت لك عفار نع حدا يختار غبر بقى تريانجل عفار فتر حدا عفار خاص حدا خون حدا كونغرس ناي عفار بارتون مسركا حدا غير نوالي دفافلو سمع الله هستايك تقدر بس لك مصيبة أساسا جيبوتي ناي عفار قداي أو جيبوتي زلوا عفار قداي بتعبي بتنكايات عزو هذا من قصة إثيوبيا قال سيلو عم تقطعوا يقولوا له جيبوتي زلوا عفار وتوراوزي إثيوبيا زلهم إرتراز زلهم حدا هون زعنا عطوا متقوا يقولوا له بوليتيكا دبلوماسية ولا كله جيبوتي تاجر سمع حد له مالي ها هاي جيبوتي زلهم من مرة في الأرض يتوهاكم إثيوبيا يعني تقليلكم أوزار حد وحوش تقوم توصوا وصوا خاوي إثيوبيا خاوي جيبوتي وصوا عندهم وصوا جيبوتي كوب أنا أتناور بناينا جزء أتناور يا وطفلت له أتناور ود خراي عبت خبر ما قصي إثيوبيا بز فوتورو بز صحتورو زربا يا تاي جورا خمسة لو فيك الله فرق مريتي لك خمسة جور خمسة دني لا فرح أكو أنا بسقط كو أنا رجعت ناي سوما ناي جيبوتي مريت بعد ما يوصل هناك فرنسا حلوان لجيبوتي من ما يتخول قلت تجواري لك الله ها تجوار لا إثيوبيا ترد يوارا ها خمسة ناقر كلك حاوي خات احترال لي لها أنا حبر كريه كاي ها أوزي لهم إثيوبيا وصوا أو حدا وحشتي كم توصوا أو يلا نبرد زلكم ولا وزن نجار نوركم وصوا نبردكم ترى لهم وكلنا دك جيبوتيكم وصوا هيدا ليكم مش جيبوتي قاطع بايشنا زي ما قصدي كل اللي بقصدي أصلك مش جيبوتي ولا بازدان تدا وده أنتوا وده إذا تبذل لحظة توزع على دبلوماسي دكاير كا تبي هذا اختبار هاي تغلي كبيري تأثر حاول تقصقص عسى وصلكم مش جيبوتي وليتكم وصلكم حبار جوروي مش سوالي لان نتيجة زي جوركم ريت غير له بحري نال كاسيل كذا زي غدا أتاها وا منكم حاجة جرك منكم نجارينها قبل نجار اللي يوصلك ها بوهم زي مهنة إثيوبيا وراء أفريقيا تريها حاول سحترا تجمع أتيادني هذا السودان كه أو السودان مش عبارة كوينة حميت النادق فت كريمة ها بجوه هذو بيت صحفة اللو يزبالة بدي ساعات حميت ها حميت النادق فت كريمة مسارع أبو زي بيجيب أنا تساقره شاد ناس ساقره خشاد ناب الفاشار ناب قال مدنا حميت الناس ساقره الفاشار كوينو أو حميت الناس واقع خريمو هذه أو تناي حميت حيل تلفيق أو كارتموتي ولا خمسة كم تقال هذا النايم مالته كيف يا أخي أنت يسأل أفتيرة ها البرهان سننا خش الله ها زيادة غير كن إثيوبيا ها ها غزيو صلي يولال ها تمارتي كاو سودان كلوكوس خل حاوي مري تدلني فانو تدلني أورميا نقطة ألا تدلني جنمر حجز خلنا حاوي بس احتر خلنا ما قد مري ها تايز فشلتنا إثيوبيا بوليتيكا فشلتنا إثيوبيا دبلوماسية مالتي تدي هلا تدي بس كله مستواسي هكا مش كله ده مش كده هو صبور كده يقولون تفلت كده ممكن صبور كده يقولون ها كده يعني هاي زوج تعمل يسوق يوم لو في الله حتى زمان قصدي تعطى خمسة لنا يوم تعمل مسوق مناته أفت سبيل كينيا اللون يوم أورموتات نتوم أورموتي أتوم وديو بالصومالي خوينو شجر فترة اللي يقولنا عليه سقي من قصة كينيا لك من إثيوبيا من قصة يسفر سأزي إثيوبيا مش من تطويل الله سمعنا ها سمعنا ما إنه
ويزا خو تشجر ودي كذلا بقستي اللي كذا خباب عاوز قرن أفريقيا ما أو كم زله خونة تاتنينا سلتقرأي كم زله مخونة تات تجزع عدي زلا مخانة فريتا نزخونة تاتوزي عاصمة مواصوية يتأيو بخمي من قد ناي تقرأي بوليتيكا همرها بخمي من قد خدوا لني مرتك بخمي من قد إيه خبر لزلني تايزة دي خطر لني ها زي دبلوماسي زي ونسي خامرتي تناي دبلوماسي كوميتي ولا ناندايدي زي نخصنا كوي زي تخطاتيرو مفتاح خمسة كوي ها زي نخبر كوي نا دبلوماسي كوميتي ده مسؤول تدولو لنا أنت جام هذا سلادي زي يصنع خايو ناي كبابي خاو نصنع خايو السطراي وري هون ناي وصا زلو دبلوماسيا أديس أبابا زلو دبلوماسيا هاتون كتبلو ملكا تعالي ملكا تصنع ملكا تردو ملكا دبلوماسي راح صار حلو ملكا ها إلكم دقفون كويس سرحنكم سرحها كويس دقف زفتر سرحها أرديها فتاو زفتر سلزي وزيون سرح سر ناي دبلوماسي كوميتي اللي نزلنا كو مستناي بروتيرا وعلونا تحايس كمالتي سلزي وزي دخمة لنا خفتة لنا وزي زمل عالسرحة خزرق حلو وقياهم محدار جنال تادا صورة دي زلو